ازيك؟ عامل ايه؟ قربي عليا، عايش فيك ايه؟ اسمي مارجليت. مارجليت والدلع مارجو. مارجو يا سلام يا سلام. ايه ده، انت معاكي تليفون؟ اه معايا. انت عايز تصوري ولا ايه؟ اه عايز. يلا نتصور، يلا وانا كده كده بصور انا كمان. يلا يا سلام. ده تاتش ولا لاتش ده؟ اه لاتش. لاتش يا سلام. اه شك يا لوا مارجو. اي اي ايدك ايدك، انا اسف. يا سلام حبيبي. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ ايه؟ حنة. انت راجل زي الفل، كل سنه وانت طيب حبيبي. شفت راجل ناس حلوه ازاي؟ وانت حلوه قوي. يا سلام ربنا يخليك. والله ايه ده، عندك اكل؟ اه عندي. انت بتاكليني؟ اه يا عيني. اه يا سلام. اه خلاص يا لولو عضتني. اهم حاجه نصالح الناس ونحب بعض. ان كل الناس تحب بعض. كل الناس تحب بعض. يا سلام، الناس كلها تكون عايشه في سلام. سلام. اه الله. اجي هنا ليه؟ ازيك يا استاذ كاريس؟ اه كاريس. ازيك يا باشا، عامل ايه؟ لا اه ده بيعود. ده اسمك ايه؟ حماده. حماده وانت طيب، كل سنه وانت طيب. ما تخافش حماده، ما تخافش، انا كويس. استنى يا باشا، انت كويس؟ اديله كاميرتك. اه اديله صورتين، اديله 20. اسمي الكريم ايه؟ حماده. الله قول. اه اه يا حماده. اه يلا صوت. لا بلاش صوت، تعال اقف جنبي. بس مش انا كريس، انا اخوه اللي هو بتاع العرايس. كريس ده الساحر. اه فستان لبطوطه، عايزين فستان لبطوطه. لبطوطه؟ اه ليه؟ عندك حاجه على ماشي؟ ماشي عندك؟ اه خد. قول. اه يا سلام. عامل ايه؟ كويس حبيبي حبيبي. انت تاني؟ وتاني وتاني. بنوك هتزيع انت بنوك بكره. ازيك؟ اه ايه حلو. اه حبيبي كويس. انت كويس وانت طيب حبيبي يا غالي. سلام. يومك حلو، يومك زي الفل، ونضارتك حلوه حبيبي. كويس بكرة. يا سلام. 25. لا لا لا، ما تخافش ما تخافش ما تخافش. قول يا امه، المفروض يقول بابا بابا بابا. يا سلام. ازيك عامل ايه؟ بطوط ايه يا عم؟ ازيك حبيبي، عامل ايه؟ الحمد لله. ايه ده، هتعرف تعدي؟ هتعرف تعدي حبيبي؟ طيب يا رجاله حبيبي. اه ازيك حبيبي، حبايبي حبايبي دول تعرفهم؟ لا بس حبايبي من القلب للقلب. اه يا سلام حبيب قلبي بيبو. ايوه حبيب قلبي، مش بطوط يا حبيبي، ده انا لولو. اه بطوطه اهي يا بطوطه. ايوه امال. لا ايوه حبايبي يا رجاله، ازيك؟ ايوه يا بنو. يلا بقى اسمعوا كده. قول. اه يا حبيبي اسمك ايه؟ افضل جيبسون بورد. بحييك وبحيي زمايلك وكل باي. باي انت وباي انا باي. اه حبيبي عامل ايه؟ ايه هتعمل؟ المعجبين بيك جدا، وكل يوم على التليفون، ومفيش غير فيديوهات. عيالك كل يوم على التليفون؟ اه نتصور انا معاك. اه يلا تعالى نتصور. اسمهم ايه؟ سهر وساندي. سهر وساندي، اسمعوا كلام بابا. يلا قول. يلا قول. ما تقول انت لسه فيك العاده دي؟ سيبه يا عم يقول طعميه حبيبي. اه قول. اه سلام حبايبي. ايه ده، في ايه؟ في ايه؟ اسمك ايه؟ اهلا ماركو. قول. اه يا ماركو كده. اه حبيبي اهم حاجه تصالحوا بعض بس كده. مارك لولو. مارك لولو. اه مارك لولو، انا سامي نفسي مارك لولو. ايه هو اللي ايه يا عم؟ خلاص بقى صور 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 يا حبيبي. يا سلام سلام سلام. بطوطة حامل في البيت، هتولد خلاص. يلا يا جماعه اللي عايز يحجز الاسبوع بتاع بطوطه يكتب لنا في التعليقات. اه خلاص هتولد يا رب. عاو ناو ناو مش عاو. اه صباح الخير، صباح النور حبايبي. هدف الفيديو الناس كلها تضحك وتنبسط بس كده، هو ده اللي احنا عايزينه حبيبي حبيبي.